رقم ما بعرفه. هاتي أنا برد. ألو، أهلين. أهلين نوار، أنا نايا. لا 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 ما في شيء، ياسمين بالحمام بس. طيب طيب ماشي، خبريها لياسمين إني هلا ما رح أقدر أجي، بدهم ياني ضروري بالشغل. بالليل مالي رايح على الشغل، يعني إن شاء الله قبل ال 12 بكون عندكم. طمنيني كيفها ماما؟ ماشي، عم نعذبك معنا. الله معك. تفضل معلم. ذكرني بكره اشتري لك جهاز موبايل يفضح حريشك شو صاير كحتي. يعني اذا ابو دحام اخذ منك الجهاز ما بتشتري غيره؟ كله الخط حقه 1000 ورقة وجهاز ب2000 ورقة بيمشي الحال. اوف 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 اوف, أوف. دخيلكم بدي امي، لك حدا يعطيني ابره. اهدى نوار، اهدى نوار، نادي الدكتور ناصر وجيب ابره على السريع. اهدى نوار، نوار اهدى، اهدى. ياسمين بوقتها أمورها صارت ظابطة شوي، يعني شغلها تحسن ونسيت شوي وفاة أمها، وما ضل في شي مضايقها غير شغلة وحدة بس، نوار. وين 3 وين 6 معطش كل ما عم بشتغل ما بعد. شيل، صرت بالمنطقة الباردة انت. يلا نشوف. وين 8؟ رافق شلة عاطلة، كلهم عواطلية، سهر ودخان ولعب شدة، وما كان بده يترك الشغل. خلص تعود على شغل الكباريه، مع انه وليد كثير حاول يقنعه انه يترك الشغل ويجي يشتغل عنده، بس ما قبل. اصلا هو ما كان مرتاح له لوليد، ما كانت عاجبته علاقته مع ياسمين، وكان مفكر انه في شي بيناتهم، مع انه وليد المسكين علاقته بياسمين وقتها كانت مكانك راوح.